بلون سعادتي بان ثيابي ظلاما من هموم في اغترابي كعتم في سراديب الدياجي وليل فوق أجنحة الغراب أيا وطنا وآهات بصدري لماذا كنت جزءا من عذابي أما أجاك يا وطني مآل لأبناء بأدغال لغابي ألا تشتاق يا وطني لأهل تواروا في دهاليز الغياب فلم تسأل إذا كنا بخير وكيف الحال في كهف الذئاب وكيف رضيت هجرانا وقهرا لمن قد قدسوا غالي التراب أيا وطنا يهون عليه أهل تخلى عنهم في الاغتراب بلاد الأرز لم تحمل بنيها بأرض لم تعش دون اضطراب بلاد الغرب قد أضحت دروبا يسير الموت فيها بانسياب رضعت مع الحليب حنان أم فخاب الظن في مجرى حسابي فلم أشعر بدفء الحضن طفلا ولم ألمس حنانك في شبابي فمنك الاعتذار على كلامي إذا ما كنت فظا في عتابي وشكرا